السلام عليكم، مرحبا بكم في مدرسة تعليم السياقة سهام أمنياتي. رانا مع مدام آسيا، رانا رايحين نوري لها هذه، نخليها هي تجوزها لي باش نشوفوا المترشحة تاعنا اللي غدوة عندها امتحان في الشفهي كيفاش راح تجوز لنا. en même temps انايا في نفس الوقت راني حنصلح لها، وهذا الفيديو راني حنحطه لها باش وحدها تنوطي روحها وتراجع منه كيفاش نجوزو لنا اسيا. donc هذه الحمراء راح تدور. صح. كي تجي تدور اصلا الطريق بلا plaque ما كاش، ما واش عندناش ندير؟ اولوية اليمين. صح. donc الحمراء اليمين تاعها منا وفارغ. صح. وهي راح تدور. صح. كي تجي تدور تعمر الطريق تاعها بطوموبيل زرقاء. صح. ما تقدرش. donc الصفراء تجوز. ايه. كي تجوز الصفراء ما تجوز، من بعد الزرقاء اللي تفوت. ايه. من بعد يفرغ الطريق لطريق الطوموبيل الحمراء باش تروح. صحيتي، très bien هاكي جبتيها. حنايا عندنا السيارة الحمراء طريق بلا plaque نديرو فيها الاولوية لليمين يا اخي. مادام درنا الاولوية لليمين معناتها رايحة تجوز السيارة الحمراء، خاطرش السيارة الحمراء هو اليمين تاعها راهو فارغ. السيارة الحمراء تبدا تمشي، كي توصل هنا قلنا وعاودنا باللي راح تفقد الاولوية بالسيارة الزرقاء. مادام فقدت الاولوية راح تحبس، الطريق تاعها تولي فارغة، تفرغ اليمين السيارة الصفراء. مور ما تجوز السيارة الصفراء رايحة تجوز السيارة الزرقاء، مور السيارة الزرقاء تجوز الحمراء. باش اليمين تاع السيارة الحمراء راح يفرغ. يفرغ وتجوز. فهمتيني؟ تفهمنا؟ صح. تحياتي لكم وسلام.